الرئيس مصلحة التطور في محكمة السيناء والرباط حول ضمانات المحاكمة العادلة للمسطرة الغيابية في قانون المسطرة الجنائية، فليتفضل مشكورا. شكرا سيد الرئيس. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أتقدم بالشكر الجزيل لكل الصاهرين على هذا الصرح العلمي الراقي، وأخص بالذكر السيد الرئيس الأول لمحكمة السيناء والسيد الوكيل العام للملك الأطهار والسيد رقيب هيئة المحامين بالرباط وكل الحاضرين كل باسمه وبصفته وبما يليق به من تقدير واحترام وإجلال. كما تطرق السيد الرئيس إلى موضوع هذه المداخلة المتواضعة تصب في شقين اثنين، وهو ضمانات المحاكمة العادلة والتي أفرد واستفرد وأفاض فيها السادة المستشارون آنفا، لا مجال للاستفاضة بهذا الشيء لأنه سبق سيكون عزل، ولا بد من المبسطة لموضوعنا بشيء من قليل. هذه المحاكمة العادلة عندما نتحدث عنها نحاول أن نستجمع قوانا خلال بداية المسطرة أثناء تقديم المشتبه فيه أمام العدالة وأمام الضابطة القضائية، وعند التحقيق الإعلامي، وعند المحاكمة الحضورية، فتتجلى بشكل واقعي وملموس ضمانات المحاكمة العادلة بكل تجلياتها. ولكن المشرع الحالي في قانون المسطرة الجنائي الحالي بالكامل نسي أو تناسى توفير هذه الضمانات هي المحاكمة العادلة أثناء غياب المتهم عن أطوار المحاكمة، وإقرار المحكمة الجنائية أمر بإجراء المسطرة الغيابية في حقه. ولهذا أقول إن المحاكمة العادلة ليست رهينة باحترام القانون فحسب، بقدر ما هي رهينة بملائمة القانون للحالات التي يعالجها. فالمحاكمة العادلة يجب أن يتوافر فيها شرطان لازمان: أولهما خضوع مسطرة المحاكمة لمعايير منظمة وفق النسق الذي وضعه المجتمع الدولي، وثانيهما أن يقوم بتنفيذ هذه المواتير سلطة قضائية مستقلة محايدة ونزيهة. طبعا المشرع المغربي تصور من خلال قانون المسطرة الجنائية الجديد هذه الضمانات وأخذ بها كل مأخذ، على اعتبار أن هذه الضمانات هي مؤشر أساسي على قيام دولة الحق والقانون. باعتبار أن موضوع الدراسة ينصب إلى المسطرة الغيابية خلال مرحلة الجنائية، مرحلة المحاكمة، واعتماد على المشرع المغربي على المواثيق الدولية واعتبرها تسمو على القوانين المحلية فور المصادقة عليها والاستثناء. وموقف المشرع المغربي من توجهات المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان والبروتوكول رقم 7 رقم 11 باتفاقية حماية حقوق الإنسان والحريات الأساسية في ظل وضع المغرب المتقدم في علاقته بدول الاتحاد الأوروبي. إذن بلا من أن نعرف بأنه بدأ العيان يدب في النفوس ورغبات ديال الانهاء ديال هذا العرض، ولكن لا بد من إدراك هذا الجزء. عندي 6 ديال الملاحظات اللي نتقدم بها أمامكم مع السماح سيد الرئيس لاستخلاصها. الملاحظة الأولى هي الضمانات القانونية المتعلقة بسرية جلسات الأحداث. في ظل القانون الجنائي الحالي هناك غياب لنص
فيما يتعلق بإجراء المسطرة الغيابية في مواجهة الأحداث، وهذا فيه مخالفة صريحة لمقتضيات المادة 466 التي كانت تنص في القانون الحالي على أنه لا يجوز نشر أي بيانات متعلقة بمحاكمة أي حدث ولا في وسائل الإعلام. وبالتبع نقول بأنه عند إجراء المسطرة الغيابية في مواجهة حدث، فبالتبع نقول بأنه يجب أن يعلن عن هذا الإجراء في أمواج الإذاعة والتلفزة. القانون الحالي الآن المسطرة الجنائية الجديد عندما أتى بهذا التعديل وأفرد في مقتضيات المادة 490 من قانون المسطرة الجنائية فقرة خاصة أكد فيها بالملموس، رغم أنه لم يكن سخيا باللازم، لم يكن مبالغا في هذا الجانب، فقال لا يمكن إعمال المسطرة الغيابية في حق الحدث البالغ من العمر أقل من 14 سنة، ولا يمكن نشر صورة الحدث على شاشة المنصة المعدة لنشر الإعلانات المتعلقة بالمسطرة الغيابية. إذا هناك توجه جديد من طرف المشرع المغربي في قانون المسطرة الجنائي الحالي على أنه لا يمكن إعمال إجراءات المسطرة الغيابية في حق هذا الحدث الذي يقل عمره عن 14 سنة. فمعروف أن هنا نتوجه نستنتج أو نستشف أنه هناك قراءة لتقليص من الأمد ديال سن الرشد الجنائي، ولذلك توفق المشرع قانون المسطرة الجنائي لتجاوز الخلاف، وأشار بصحيح العبارة في مسألة عدم إجراء المسطرة الغيابية. الملاحظة الثانية تجاوز الفرع الشرعي المرتبط بتطبيق المسطرة الغيابية أمام المرحلة الاستئنافية، أمام غرفة الجنايات الاستئنافية. إن تضرب العمل القضائي بمختلف غرف الجنايات في المحاكم الاستئنافية بالمملكة الشريفة في ظل الفراغ التشريعي الذي واكب إجراءات المسطرة الغيابية في ظل القانون الجنائي الحالي، جعل اجتهاد محكمة النقد كما أشار أستاذي الكريم تأرجح بين خيارات متعددة من قبيل قرار محكمة النقد عدد 1155/2004 بتاريخ 9/9/2009 في ملف الجنائي عدد 16783/6/4/2007 الذي نص على ما يلي: المقتضيات المتعلقة بالمسطرة الغيابية لا تطبق إلا أمام غرفة الجنايات الابتدائية، ولم يرد ضمن مقتضيات قانون المسطرة الجنائية ما ينص على تطبيقها أمام غرفة الجنايات الاستئنافية. هذا القرار الذي أكد على أن مقتضيات المادة 457 من قانون المسطرة الجنائي الحالي لا تحيل على إجراءات المسطرة الغيابية، ولهذا نحى منح الاكتفاء بإجراءاتها في المرحلة الابتدائية. كما صدر عن محكمة النقد قرار آخر أتى حيث أكد في إحدى حيثياته، حيث إنه فضلا عن أنه لا يوجد أي نص قانوني ينظم المسطرة الغيابية أمام غرفة الجنايات الاستئنافية، فإن عدم إجراء هذه المسطرة من طرفها يجعلها غير ملزمة بتطبيق آثارها، حيث إنه فضلا عن أنه لا يوجد أي نص قانوني ينظم المسطرة الغيابية أمام غرفة الجنايات الاستئنافية، فإن عدم إجراء هذه المسطرة من طرفها يجعلها غير ملزمة بتطبيق آثارها، مما يبقى مع قبولها للتعرض المطلوب في النقد طبق القواعد العامة غير مخالفة للقانون المجرى في شيء. نمشي إذا هذا الفرع التشريعي تم تجاوزه في قانون المسطرة الجنائي الحالي بمقتضى ما استقر عليه اجتهاد محكمتنا في مقتضى المادة 457 بإضافة الفقرة العاشرة التي أكدت على ما يلي: تطبق المسطرة الغيابية في الجنايات من قبل غرفة الجنايات الاستئنافية وفقا لمقتضيات الفرع الرابع من الباب التالي من القسم الرابع من الكتاب الثاني من هذا القانون. الملاحظة الثالثة: اعتبار المتهم متخلف عن الحضور بكونه غير ممتثل للقانون. المسطرة الجنائية بمقتضى المادة 443 الحالية أنه بمجرد التخلف عن المتهم عن الحضور أطوار المحاكمة تصدر المحكمة أمرا بإجراء المسطرة الغيابية في حقه، تتسم إجراءاتها بنوع من التشدد وتجمر في خطرة المتهم من تصرف عن نحو الآلف يقيم قرينة مقتضاها يفسر بأنه ارتكب هذا الفعل المتهم من أجله، وإلا لما لجأ إلى عصيان يفيد الأمر بالحضور لساحة القضاء بتخلفه عن حضور أطوار المحاكمة. الملاحظة الخامسة: تجاوز الإشكال المرتبط بوضعية المتهم المحكوم عليه غيابا. القرار الغيابي الذي تصدره غرفة الجنايات
يمكن الرجوع عنه بعد عرض المتهم على المحكمة بعد إلقاء القبض عليه قصد البت في وضعيته. هذه المؤسسة المتمثلة في البت في الوضعية لم تكن حاضرة في قانون المسطرة الجنائي الحالي، وإنما تم استحداثها بمقتضى قانون المسطرة الجنائية الجديد الذي أكد في مقتضيات المادة 453 بصريح العبارة بقوله: إذا قدم المعني بالأمر نفسه إلى هيئة المحكمة مباشرة أو إلى النيابة العامة فإن هذه الأخيرة تتولى إحالته على المحكمة التي تبت في وضعيته إما بإيداعه في السجن أو مواصلة محاكمته في حال صراح أو اتخاذ تدبير المراقبة القضائية. من بين المشاكل التي تمت إثارتها في هذا الخصوص ما يتعلق بمسألة البت في الوضعية هي البت في وضعية المتهم الذي كان محكوم عليه بمقتضى أمر بإجراء مسطرة الغياب، وعرض على المحكمة من أجل البت في وضعيته، وتمتع بالصراح بت في وضعيته المحكمة بإطلاق سراحه، وتخلف عن الحضور المرة الثانية. فهذه الدوامة لم يعالجها المشرع في قانون المسطرة الجنائي الجديد. الملاحظة السادسة والأخيرة الوضعية القانون المطالب بالحق المدني في القرار الغيابي. فمن الإشكالات العملية التي سبق استطرادها في مرجعنا السابق اللي هو المسطرة الغيابية وإشكالاتها العملية، سبق استحضار مجموعة من التشبيهات ديال الإشكالات التي تثيرها المسطرة الغيابية. لم يسع الوقت للإفاضة والاستفاضة فيها، فتم اختيار مجموعة من النقاط التي سطرها وهي كفيلة بضمان المحاكمة العادلة حتى في المرحلة الغيابية. من الإشكالات العامة التي يعترض المطالب بالحق المدني في الحكم الغيابي القاضي بالإدانة والمحكوم له بالتعويض المدني، مع علم أنه إجراء المسطرة الغيابية تعرف عقد ممتلكات المحكوم عليه غيابي. فبالتالي نقول كيف المطالب بالحق المدني أن يعمل على تنفيذ الحكم القاضي له بالتعويض في ظل عقد ممتلكاته المحكوم عليه. هذا إشكال آخر. إشكال ثاني يصور إن تم مباشرة إجراءات التنفيذ المطالب بالحق المدني عمل على مباشرة إجراءات التنفيذ في حق المحكوم عليه غيابيا، وفي الآخر تقدم نفسه إلى مؤسسة سجنية أو شرطية لتعاد محاكمته من جديد، وأصدرت المحكمة في حقه حكما قضى ببراءته من عقوبة المحكومة. إذا فهنا هذه الإشكالات لم يعالجها المشرع المغربي في ظل قانون المسطرة الجنائي الجديد. أقول ما تسمعون. شكرا لكم الإصغاء. تحية لكم. شكرا جزيلا للأستاذ أن كانوا على مداخلتكم الطيبة.